ايش هي الاغنية اللي كانت سبب الانتشار، انتشار علاء عبد الستار كفنان؟ أنا بديت بأغنية فلكلورية اسمها قومي يمه، متى كانت الانطلاقة الحقيقية لخالد الشيخ كفنان كمطرب؟ كمغني 83 83. اي اغنية كانت؟ كست كامل، كاسيت كامل. كلما كست رقم واحد كلما كنت أبو كلما قلبي. كنت أبو كلما قلبي. كنت علم ما تشاء وطب نفس إلى حياة.